فضيلة الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب شيخ الأزهر الشريف، بعد الإيمان بالحياة في القبر يأتي الإيمان بالبعث. ما المقصود بالبعث وما هي الصورة التي نبعث عليها بعد الموت؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. البعث في عبارة مختصرة هو إحياء الموتى وإعادة أرواحهم إلى أجسامهم لمحاسبتهم وإثابتهم أو عقابهم. هو مجموع أمور. الأمر الأول هو أن تعود الأجسام إلى ما كانت عليه، ثم تعود الأرواح إلى هذه الأجسام كما كانت، ويصير الإنسان كما كان في الدنيا بنفس الهيئة التي نحن عليها، بنفس الهيئة ونفس الشكل ونفس الوضع الذي كان عليه في الدنيا. ثم بعد ذلك يساقون أو يحشرون لمحاسبتهم وللجزاء بالهيئة التي توفاهم الله عليها أم بهيئة أخرى أكثر شبابا ربما؟ لا لسه أكثر شبابا وكذا، دي بعد دخول الجنة. إنما إحنا هنا في مرحلة ما هو الأخرويات عبارة عن إيه؟ عبارة عن موت، وهذا لا يختلف فيه أحد. ثم سؤال الملكين في القبر، ثم حياة القبر، وهي تسمى الحياة البرزخية أخذا من البرزخ. البرزخ جسر بين مرحلتين. لا، هو ليس البرزخ، هو الحاجز بين أمرين. الحاجز بين أمرين أو بين شيئين. ما يحجز يسمى برزخ، يعني فاصل. مكس الجسد والروح في القبر فترة، دي نسميها الحياة البرزخية، وهي الحياة التي قلنا أننا لا نعرف عنها، لا من حيث الكنه، لا من حيث الماهية، لا من حيث اللوازم، لا نعرف عنها شيء، إلا أن إنسان يشعر بمصيره فهي حياة متوسطة بين الحياة الدنيا وبين الحياة الآخرة، أو الحياة التي تبدأ البعث بقى المقصود به إن هو يبدأ بعد الوفاة مباشرة أم بعد انتهاء حياة القبر؟ لا، البعث هو بعد أن تفنى الدنيا، وبعد أن هو القيامة. هو كل الأجساد تقوم. نعم، تقوم الأجساد، تتجمع الأجساد، ثم تدخل فيها الأرواح، ثم تساق إلى المحشر. هو ده يسمى حتى فنيا، المصطلح الفني بتاعه اسمه النشر. ثم بعد ذلك يساقون إلى أرض المحشر، يسمونه الحشر. عندي حياة في القبر اسمها الحياة البرزخية، ثم بعد ذلك البعث يبدأ من هنا. البعث من بعد الحياة البرزخية يبدأ البعث، بمعنى كما قلت أمرين: أن تعود الأجسام إلى حالتها، ثم تعاد إليها الأرواح. هذا هو البعث. طيب بعد ما يبعثوا هيقعدوا في قبورهم ولا يروحوا فين؟ لا، سيذهبون بعد ذلك إلى يسمى هذا عملية القيام، وعملية العودة ودخول الروح تسمى بالنشر. ثم بعد ذلك يذهبون ويحشرون إلى أرض المحشر. طبعا في كلام كثير كله من حديث الأحاد، إنما لا نعرف مكانها فين بالضبط، لأن هذا عالم آخر له قوانين أخرى وله أوضاع أخرى مختلفة تماما. وحتى كيفية الصعود، كيفية البعث، الجسد المدفون تحت التراب، نعم. كيف يحطم القبر ويصعد، مسألة ربما بعيدة عن العقل. لا طبعا هو شوف، من مسألة، هو أصل العقل ربنا ما خلقوش علشان يهيم في كل شيء ويديني أحكام. العقل مخلوق بفرامل وبكوابح وبحوادث تحصل له حين يقحم نفسه فيما لا يمكن أن يتحدث فيه أو أن يفتي فيه. هو مطلق في أن يفتي في هذا الكون ويتصرف ويقهر الطبيعة ويسخر، إنما اطلع به بعد كده على العالم اللامادي، العالم الغيبي، أعمى تماما. فعليه أن يؤمن عشان كده عليه أن يسمع وكل ما يقال له في هذا العالم الغيبي أو يخبر به الآن لا يتعارض مع مبادئه ولا مع أسسه المنطقية أو العقلية التي خلقه الله بها. هذه القصة، أن يحكم العقل على كل شيء. حقيقة ده شيء
غريب جدا يعني. هل يصح يا مولانا أن نؤمن بالله سبحانه وتعالى وبوجوده سبحانه وتعالى وننكر البعث؟ طبعا طائفة من هذا القبيل، ورد عليهم القرآن يعني طيب اسألهم من خلق السماوات والأرض يقولون الله. يعني بيسألهم طيب أنتم بتنكروا البعث ليه؟ يقول لك ده حاجة صعبة جدا. يعني العقل ما يتصورش. طيب العقل أنتم سألناكم من خلق السماوات والأرض ومن فيهن سيقولون الله. طيب أصعب أنه يعني أنتم تتصوروا خلق السماوات والأرض تؤمنوا به، ولا أسهل عليكم أيضا تؤمنوا بالقدرة التي استطاعت أن تخلق السماوات والأرض ومن فيهن؟ ليه هنا لا تتصوروا إمكان القدرة في أن تعيد هذه الأجسام مرة أخرى في البعث؟ ولذلك المناقشة في القرآن مناقشة عقلية صرفة. يعني ما قالش يقول لهم لا أنا قلت كذا وانتهى الأمر ومن يؤمن يؤمن ومن يكفر، لا، ناقشهم. فإحنا عندنا الحياة البرزخية اللي هي حياة القبر، ثم بعد ذلك عندنا البعث من القبور. البعث من القبور عبارة عن أن يعود هذا الجسد يجمع مع الروح ثم توضع فيه الروح. ثم توضع فيه الروح. أين موضع الروح في الفترة البرزخية؟ ده سؤال مهم، لا أحد يعرف. هي اسمها حياة برزخية. منهم من يقول فوق في أفنية القبور، منهم من يقول أنها في عالم آخر لكن لها اتصال بالجسد بحيث يشعر أو لا يشعر، ومنهم لأني النصوص المتواترة تركتنا وقالت عليك أن تؤمن بأن في حياة في القبر، أخذا من الآية. يعني لو لم ترد مثلا آية القرآن الكريم اللي هي يعني النار يعرضون عليها غدوا وعشيا، ولو لم يرد الحديث الصحيح إنما القبر روضة من رياض الجنة وحفرة من حفر النار، ما كنا نتحدث في حاجة اسمها حياة القبر ولا عذاب القبر ولا نعيم القبر. لكن لأن وردت هذه النصوص تستلزم أن يكون موضوع هذه النصوص إنسان في القبر يشعر بشعور أو يحيا بحياة ما. وهناك أسئلة تتعلق بالإيمان داخل القبر، أليس كذلك؟ الإيمان؟ نعم، يعني هناك سؤال الملكين طبعا نعم، ده أول للميت. نعم. فألا يحتاج الجسد الميت إلى روح لكي يجيب على هذه الأسئلة داخل القبر؟ نعم، هو يحتاج إلى حياة، وده برضو من الأمور الدقيقة جدا. نعم. يعني أنا طبعا أنا رجل أقرأ يوميا في المذهب الأشعري. عند الأشعري أن الروح شيء والحياة شيء آخر، وأن الإنسان يحيا بحياة لكن شرطها الروح. وله استدلال عجيب في هذا الاستدلال، وهو الاشتقاق. يعني مثلا لو تريد أن تفرق بين مفهومين، مثلا مفهوم العلم ومفهوم الإرادة، تشتق منه. مثلا العلم سيقال عالم، إرادة سيقال مريد. حينئذ يتضح لك أن عالم غير مريد. هو قال اشتق من الحياة فهو حي، لكن اشتق من الروح روحاني. روحاني ممكن تطلق على الملك، تطلق على العقل، تطلق على كذا. فإذا هناك في القبر حياة بغض النظر عن الروح، بقطع النظر عن الروح. ومن هنا قالوا أن الروح ممكن تكون في أفنية القبور، ممكن تكون فوق ممكن تكون هائمة في هائمة. لكن احنا الذين نتحدث ونؤمن به هو الحياة في القبر، مش بنتحدث عن الروح. معروف أنها لا تفنى، لا تتحلل بتحلل الجسد، باقية لا ينالها الهلاك ولا ينالها العدم أبدا. هو المشكل كله في هذا الجسد. الفلاسفة يقولون إن الإنسان في قبره يعدم، لكن بقية المتكلمين أو حتى يسموهم المليون، المليون يشمل حتى الأديان الأخرى، يقولون إن الإنسان يتحلل جسده، لا يفنى ولكن يتحلل. فرق بين أن تقول أن هذا الشيء انعدم وتلاشى تماما ومن هنا لا تتصور إعادته مرة أخرى، وبين أن تقول أن هذا الشيء تحلل وتفكك وصار إلى ذرات موجودة، إلى ذرات لا تفنى موجودة فيتجمع مرة أخرى. بالضبط. هل بعث الجسد بعد عدمه ولا بعد تفريقه؟ يعني ولذلك وقل يعاد الجسم بالتحقيق في عن عدم وقيل عن تفريق. في مذهب الفلاسفة كلهم يقولون عن عدم، وبالتالي
لا تحشر الأجساد، وإنما الأرواح هي التي ستحشر. المتكلمون والمليون يعني ونصوص القرآن الكريم تدل على أن الإنسان يتفرق جسده ثم يعيده الله سبحانه وتعالى، يعيد هذه الذرات تلتئم مرة أخرى ليكون إنسانا كما كان في الدنيا، ثم تأتي الروح التي لا نعرف أين كانت، هل هي ذهبت إلى عالمها عالم الأرواح، هل هي موجودة، الله أعلم، لأني ليست عندي نصوص صريحة تقول أين، وكل هذه كما قلنا مغيبات عن العقل. البعض يزعم قدرته على استدعاء الروح، يعني يحضر أرواح. أنا لا أؤمن بهذا الكلام إطلاقا، خرافة إطلاقا. هذا عالم وعالم منفصل تماما عن عالمنا، ولا يمكن تصوره لا الاتصال به، لا يمكن الاتصال به صورة أو بأخرى. لا يمكن الاتصال بعالم الأرواح. لا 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 لا, لا طبعا لا يمكن الاتصال بعالم الأرواح، وأنت في هذا يعني وأنت في هذا القفص، حتى يسمونه القفص وأحيانا يسمونه السجن. يعني إدراكك وعقلك مسجون في قفص معين اللي هو الجسد. ثم العالم الأرواح عالم مختلف ما فيش جسد، قوانينه تختلف عن قوانين الإدراك وأنت في جسدك. فهذا ينسف تجارة رائجة في مقتل يا مولانا. طبعا ما هو طبعا هي تجارات، وحضرتك اللي بتشكو منه من أن الناس لا تتحدث إلا عن عذاب القبر وكذا وكذا، دي تجارة، دي تجارة علشان يظهر الداعية وبعدين له أتباع وله، وخاصة السيدات يتأثرن والبنات يتأثروا بالكلام ده مش عارف إيه. ولا المطلوب منك اللي بنقوله الآن، وهو أن تؤمن بهناك حياة في القبر اسمها الحياة البرزخية، ثم تؤمن بعد ذلك بأن بعد البرزخ يأتي البعث. البعث هو كما عرفنا هو إعادة أجزاء الأجسام المتحللة. نصوص القرآن تؤكد أن الإنسان لا يعدم، جسد هذا الجسد لا يفنى وإنما يتحلل. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. يعني أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه، بلى قادرين على أن نسوي بنانه. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. العظام أكبر من البنان، أكبر من البنان. البنان اللي هو العقل، يعني معروف بنان الأصبع. طب فكيف ذلك؟ إجابة أن البنان أعقد في تكوينه من العظام، ولذلك نحن نقول أن البنان فيه بصمة وهي التي لا تتحد بين اثنين. طبعا أمر في منتهى الدقة. ويعني طبعا القدرة الإلهية كما سنتحدث تستوي أمامها المقدورات، لكن حين تفكر في أن هل إعادة البنان أصعب ولا إعادة العظام؟ إعادة البنان بالنسبة لنا طبعا باعتبار هي صغيرة حجما لكن طبعا لكن معقدة أكثر تعقيدا من مجرد تجميع العظام. وتحتاج إذا كنا إحنا يعني أستغفر الله، أنا طبعا بس أحاول أن أضرب المثل. يعني بالنسبة للإنسان البنان يحتاج إلى قدرة أكبر من قدرة فهنا القرآن الكريم يجيب. يعني الإنسان هل يظن الإنسان إحنا لن نجمع العظام ولن نجمع اللحم اللي هو أهون؟ فيجيب القرآن بأن احنا بل سنجمع بنانه اللي هو أعقد من هذا بكثير جدا. طب يعاد تجميع الجسد مرة أخرى يا مولانا على أي هيئة؟ الهيئة التي كانت عليها في الدنيا. نعم، التي كان عليها حين مات. ثم تدخل الأرواح في الأجساد. هذا هو معنى البعث. نعم. كما كما قلنا، هل المسألة مسألة أنه الجسد يعاد بعد عدمه أو بعد أرضه لن نسأل عنه وإحنا غير مكلفين ببحث هذه المسألة، إنما مكلفين بأن القرآن دائما يتحدث عن إعادة الجسم بما يشبه التئام الذرات بعد أن تفرقت. هل سيتم ابتعاث أموات البشر فقط يوم القيامة أم جميع المخلوقات من حيوانات وطيور كل المخلوقات؟ لحتى يعني في حديث برضه، والسبب أن في حديث صحيح أن حتى يقتص من الجماء من القرناء سبحانه وتعالى. لأنه شوف يعني إن ربك لبالمرصاد، حتى يعني الدابة التي لها قرون
تنطح الدابة التي يعني خالية من القرون يقتص منها قبل يوم القيامة. فالإنسان في منظور الإسلام إنسان يعني موزون بميزان حساس، من ناحية الظلم، من ناحية الاعتداء، من ناحية العدوان، من ناحية وجوب المسارعة إلى الآخر. فهذا طبعا يعني لا يتفق مع موضوع الحلقة، ولكن حضرتك تسوقنا إلى هذه اللوازم، هي لوازم لما قلنا، حتى يعني لا تقوم يعني يدخل الناس الجنة والنار، أما الباقي ده فيقضى أيضا بينهم الحيوانات ثم بعد ذلك تصير رمادا. يعني حتى الحيوانات تحاسب؟ ستحاسب. احنا قلنا قبل ذلك وإن من شيء إلا يسبح بحمد. الحيوانات بتسبح أيضا، هي لها نوع اتصال بالله سبحانه وتعالى وبخالقها، ويجب أن تخضع لحكم الله في هذا، وهو العدل، لأنه سمى نفسه العدل وأحكم الحاكمين. يعني لن تفلت ذرة في هذا الكون إلا وسوف تخضع للحساب. فهذا ما يجب أن نؤمن به في مسألة البعث. أمرين: أولا يعني التئام الذرات، خليها التئام، ثم عودة الروح إليه، وبعد ذلك تكون هناك يبدأ هناك المحشر، وطبعا الحساب مرحلة من مراحل البعث، ثم الثواب والعقاب. مولانا، الفراعنة آمنوا بالبعث والخلود قبل نزول الإسلام بفترة طويلة، هل جاء القرآن فقط ليؤكد هذه المسألة؟ هذا سؤال في منتهى الأهمية. كثيرون يقولون أن يعني لأن الفراعنة أقدم من الإسلام وأقدم حتى من المسيحية وأقدم من اليهود، أقدم سيدنا موسى، فإذا الأديان جاءت بعد الفراعنة. الكلام ده غير دقيق، ويجب أن ينسف من جذوره. الأديان أقدم من كل الحضارات، لأن احنا نؤمن بأن الكون ده بدأ بإيه؟ يعني لا نؤمن بأن الكون بدأ بكذا ثم صدفة كذا ثم صدفة كذا ثم صار إلى ميبيا ثم صار إلى. طبعا هذا الكلام بالنسبة لنا نحن المؤمنين بالأديان جميعا حديث يجب أن يوضع على الرف. طيب إيه البديل؟ البديل هو أن تستمع إلى الوحي، لأن الوحي هو الوحيد المفوض لأن يتحدث في هذه المنطقة، منطقة بدء الخلق، والعلم ليس مخولا وعاجز تماما بكل اكتشافاته عن أن يقول كلمة في هذه المنطقة، لأن نحن نتحدث عن بداية الكون بكل الكائنات دي، نتحدث عن دائرة بداية الكون، كيف بدأ أو كيف هل بدأ الكون مادة ثم تطور أخيرا إلى أديان، أو العكس، بدأ بدين ثم بعد ذلك أصبح في هبوط وصعود بين المادية وبين الأديان. القرآن والإنجيل والتوراة كلهم مجمعون على قصة بدأ الكون بآدم عليه السلام، وآدم رسول من عند الله، أول الأنبياء هو آدم، لأنه نزل برسالة أيضا. إذن الدين والله والحق والشر والباطل والخير ده نزل مع آدم. ما هو الحق؟ ما هو الباطل؟ ما هو الخير؟ ما هو الشر؟ ما هي السعادة؟ ما هي الشقاوة؟ هذه موجودة، وما وجدناه في الآثار الأقدمين كالفراعنة مثلا هو رشح أو بقايا من أديان سبقت أو تأثر بأديان سبقت، والمصريين كانوا من الذكاء بحيث أنهم آمنوا بمثل هذه الأمور. فلا نستطيع أن نقول يعني هل أن الإسلام جاء وكرر اعتقاد الفراعنة في الآخرة؟ لا، الفراعنة اعتقدوا في الآخرة لأن يعني وجدوا آثار الأديان قبلهم وتأثروا بها بطريقة أو بأخرى. فهنا يجب أن ننتبه. وكثيرا ما من يعني الشباب المثقف المسلم هو يحتار المسألة، لا هو مش لا اليهودية أول الأديان ولا المسيحية أول ولا الإسلام أول الأديان، دول آخر الرسالات الثلاث في دين قديم. أول الأديان هو ما نزل مع سيدنا آدم بدءا عليه من السلام. بدءا من آدم.
ماذا تقول للملحدين الذين ينكرون وجود الله ومن ثم ينكرون البعث؟